بنيون باللوز، اروع بنيون. نجيبو كاس ونص تاع اللوز مرحي مليح محمص مليح مع غرفة كبيرة تاع الكاكاو. نزيدو نجيبو نص كاس تاع حلوة الترك، نجيبو كاس ناقص اصبع تاع كاطو بيمو مرحي مليح، ونزيدو نجيبو زوج مغارف لحظة وزوج مغارف فرينة، نحمصوهم مليح في المقلة ونخلطوهم. نخلطو المكونات ونجيبو 6 مغارف تاع زبدة ندوبوهم ونديرهم لداخل. نزيدو نجيبو 4 مغارف شوكولا à tartiner الذوق اللي حبيتو، نخلطو مليح نطموها. باش نطموها ما نطبيكمش غير بالشوكولا à tartiner، نجيبو مع 4 مغارف ل 5 مغارف تاع العسل ونطموها. اللي يحب يكمل يطمها ب chocolat à tartiner normal. نكوروها ندوروها كويرات، نوزن الوزن 30 غرام. نحكمو chocolat normal ندوبوها بلا حتى حاجة، ونديرو لها لداخل نص كاس تاع اللوز مرحي مليح ومحمص، ونغلفوها به ونشبحها من الفوق بالمكسرات. هاد البنيون اروع بنيون. شوفوا ديك الريحة تاع حلوة الترك، ديك الريحة تاع الكاطو بيمو، واو روعه روعه.